السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناتي قناة حسناء كروشي. اليوم ان شاء الله غادي نقدم لكم هاد الطاقية شتوية طبعا، ديال البنت ديال 4 سنوات، ولكن ان شاء الله غادي نشرح لكم جميع المقاسات، غادي نخليهم لكم هنايا. نتمنى يا ربي تطبقوه معايا وينجح معكم. واي تساؤل مرحبا خليوه لي في التعاليق، ولا تواصلوا معايا على الصفحه ديالي في الفيسبوك ولا الصفحه ديالي في الانستغرام. كنتمنى يا ربي ما تنساوش الاشتراك في القناه وتفعيل الجرس باش توصلوا بكل ما هو جديد. واذا عجبكم الفيديو ما تنساوش تخليوا لي لايك، ونبداو على بركه الله. لهاد القبعه غادي نحتاجو عندنا هنايا خيط ميليسا بيبي خاص بالاطفال. هنايا المقاس ديال الابره اللي غادي نحتاجو هو 3.5 حتى 4.5. انا عندي ابره ديال 3.5. وطول الشله الا تنشوفوا هنايا الطول ديال الشله هو 238 متر 95 غرام. وهذا انتي بيلينغ، يعني ما كيوبرش، يعني ما كيتحببش اللي كنقولوا حنايا. هذا الخيط هذا ما كيتحببش، يعني كتصبنو وموي صواب، يعني طري، يعني كيجي للاطفال. هذا خاص بالاطفال ميليسا بيبي. مهم غادي نبداو على بركه. بالنسبه للمقاسات اللي غادي نحتاجو دوره ديال الراس والطول ديال الراس. انا بالنسبه للبنت ديال 4 سنوات الدوره ديال الراس عندي هي 48 سنتيم، والطول ديال الراس هو 20 سنتيم. وانا غادي نخلي لكم هنايا واحد الورقه اللي تاخذوا منها المقاسات. نبداو اول حاجه بالسلاسل. السلاسل غادي يكون العدد ديالهم زوجي، وغادي يكون الطول ديال الراس على حسب الطول ديال الراس. غادي نبدا بعقده البدايه، وغادي نعمل السلاسل حتى نوصل ل20 سنتيم. كما كتشوفوا انا من بعد ما خدمت مجموعه من السلاسل غادي نقيس على بهذا الشكل. غادي نقيس كما كتشوفوا 20 سنتيم. انا من بعد ما حسبت الغرز ديالي عطاتني بابره ديال 3.5، عطاتني 50 سلسله. 20 سنتيم عطاتني 50 سلسله. دابا انا شنو غادي نعمل؟ غادي نرتفع بسلسله، وغادي نعمل غرزه النصف عمود. غادي نلف الخيط وندخل نخلي سلسلتين، والسلسله الثالثه غادي نعمل فيها غرزه النصف عمود. غندخل بالابره ديالي نسحب الخيط ونلف الخيط ونسحب من الابر كاملين. غادي نعاودها معكم، نلف الخيط وندخل في السلسله، نلف الخيط. كنا عندي 3 ديال الحلقات على الابره، غادي نلف الخيط ونسحب منهم كاملين. غادي نمشي السطر كامل، ولكن غادي نخلي في اخر السطر غادي نخلي 6 ديال السلسلات. غادي نرجع معكم باش نشوفوهم كيفاش غادي نعملوهم. غنمشي السطر ديالي كامل هكذا بهاد الكيفيه، غرزات النصف عمود. غادي نكمل بعد ما خدمت 44 غرزه نصف عمود. بقاولي هنايا 6 ديال السلاسل. هاد 6 ديال السلاسل غادي نخدم فيهم منزلقه. ندخل بالابره ديالي نسحب الخيط، نعاود نسحب الخيط عاوتاني. هادو 6 السلاسل كاملين بنفس الطريقه منزلقه بهذا الشكل. نعاود كاملين منزلقه. هذا الثاني، الثالث، هذا الرابع، هذا هو الخامس، وهذه السادسه. واحد 2 3 4 5.
هذه 6، هذه الغرزة 6 على هذا الشكل. 6 ديال غرزات منزلقة. وغادي نرتفع بسلسلة، غنسحب، غادي نرتفع بسلسلة، وغادي نجي لنفس الغرز ديالي وغادي نعمل ايضا، غادي نعمل منزلقة. غادي نجي للحافة الخلفية وغادي نعمل منزلقة. غنخلي الغرزة الاولى ديالي حتى ارتفعت بوحدة، هذه كنعتبروها هي اول منزلقة، هذه الثانية، هذه الثالثة، الرابعة، وهذه الخامسة، وهذه السادسة. على هذا الشكل. دابا وصلنا للغرز ديال النصف عمود. غادي نخلي الغرزه الاولى وغادي نمشي للثانيه، غادي نعمل فيها غرزه حشو. ندخل بالابره ديالي ونلف الخيط ونعمل حشو. دابا غادي نرجع للغرزه اللي قبل منا، كما كتشوفوا حنا مشينا للثانيه، باقي هذه اللي قبل منا غادي نخدموا فيها. غادي نلف الخيط، ندخل بالابره ديالي، غادي نلف الخيط، ندخل في الغرزه هذه اللي قبل اللي خدمنا فيها حشو، نلف الخيط ونسحبو، نلف الخيط ونعاود نرجع في نفس الغرزه، نلف الخيط ونخرجو مره ثانيه، مره ثالثه نلف الخيط، ندخل في نفس الغرزه ونلف الخيط ونخرجو، ونلف الخيط ونخرجو منهم كاملين هادوك الحلقات اللي تجمعوا لي على الابره على هذا الشكل هذا. غنخليو الغرزه الاولى، غنمشيو للغرزه الثانيه، غنعملوا فيها حشو على هذا الشكل، وغادي نرجعوا للغرزه اللي قبل منا، نلفوا الخيط، ندخلوا في الغرزه، نلفوا الخيط ونخرجوا، نلفوا الخيط ونعاودوا نرجعوا تما، ونلفوا الخيط المره الثالثه ونعاودوا في نفس الغرزه، نلفوا الخيط ونخرجوا من الحلقات كاملين كما كتشوفوا. نفس الشيء، خليو الغرزه الاولى، نمشيو للغرزه الثانيه نعملوا حشو كما كتشوفوا، نلفوا الخيط ونمشيو للغرزه اللي قبل منه، ندخل في الغرزه 3، نلف الخيط عاوتاني ونسحب الخيط 5 ديال الحلقات، نلف الخيط نرجع في نفس الغرزه ونلف الخيط، كيتشكلوا لي 7 ديال الحلقات على هذا الشكل هذا. نخلي الغرزه الاولى ونمشي الثانيه ونعمل حشو. غادي نكمل السطر كامل بهذه الطريقه ونرجع. هنا تمسح لي المقطع ديال السطر الثالث. السطر الثالث هو تكرار للسطر الاول، يعني غادي يكون كامل بغرزه النصف عمود. كما كتشوفوا انا هنا وصلت لاخر السطر، كما كتشوفوا بقاو لي هذوك 6 ديال السلاسل اللي كنخدموا فيهم الغرزه ديال منزلقه. انا غادي نخدموا هذه الاولى، الثانيه، الثالثه، الرابعه. هاد الغرز كيبقاو يختفيو مع منزلقه. هذه قلنا الرابعه، هذه الخامسه، وهذه الاخرانيه مره السادسه. غادي نلف الخيط ونعمل سلسله ونعمل عاوتاني منزلقه، نرجع بمنزلقه في 6 ديال الغرز. في 6 ديال الغرز ديالي هادو دائما كنخدموهم منزلقه. ثالثه، هذه الرابعه،
5 وهذه 6. منزلقة. هادو دائما كيبقاو ثابتين، هاد 6 ديال الغرز بالمنزلقة. دابا شنو غادي نعملو؟ غادي نكررو السطر الثاني. السطر الثاني اللي خدمناه غادي نكرروه نفسه. غادي نمشي للغرزه الثانيه، غادي نعمل حشو، والغرزه اللي قبل منا غادي نخدم فيها هذيك الغرز ديال اللفات. لف الخيط ونسحبو، لف الخيط عاوتاني نسحب، لف الخيط ندخل بالابره ونسحب، ونلف الخيط ونسحب من الغرز كاملين، ونمشي للغرزه الثانيه كذلك ونعمل حشو، ونكرر نفس الشغل. لف الخيط، لف الخيط مرة ثانية، لف الخيط مرة ثالثة، ونسحب بهذه الطريقة. نمشي عاوتاني للغرزة الثانية ونعمل حشو. غادي نكرر العملية. الايس كاب ديالي كامل او القبعة غادي نكررها كاملة بهاد السطرين، سطر ديال هاد الغرزة هادي وسطر ديال غرزة النصف عمود. وما تنساوش دائما في اخر السطر عندنا 6 ديال السلاسل كنخدموهم بمنزلقه، وفي اخر السطر هنايا عندنا كنتهيو بجوج ديال الغرز ديال النصف عمود. كنتمنى الطريقه تكون واضحه. انا غادي نخدم مجموعه من السطور حتى نوصل للمقاس ديال دوره الراس اللي هي 48 سنتيم. 48 سنتيم، هذه سنتيم ماشي غرز، 48 سنتيم. نكمل السطور ديالي ونرجع. كما كتشوفوا هنايا انا من بعد ما خدمت مجموعه من السطور كيجي الشكل على هذا الشكل هذا. انا غادي نحسب معكم المقاس اللي وصلت ليه. هنا عندي على 2. المقاس اللي خصنا هو 48 كما كتشوفوا هنايا. 24 على 2 هي 24 في 2 هي 48. هذا هو المقاس اللي انا محتاجاه للطفله ديال 4 سنوات. غادي المرحله المواليه هو التشبيك ديال هاد الجهه مع الجهه المواليه. انا خليت اخر سطر هنايا اللي خدمت هو السطر ديال هاد الغرزه هذه ديال اللفات، وهنا كما كتذكروا كنا بدينا بغرزه ديال نصف عمود هنايا. فانا غادي نجيب على هاد الشكل الابره ديالي، غادي نجيب الخيط نحاول انه يكون هنايا في المنتصف على هاد الشكل هذا. غندخل بالابره ديالي هيدا وغندخل من هاد الجهه في واحد الحلقه ونسحب الخيط ديالي منهم كاملين. غنحاول طبعا الغرز يكونوا مقابلين لبعضيتهم. ناخذ غرزه من هنا، ناخذ غرزه الحلقه اللي من داخل، وهنا غادي ناخذ الحلقه ونسحب الخيط منهم كاملين على هذا الشكل هكذا. عاوتاني نفس الشيء، غناخذ الحلقه الداخل اللي من داخل وناخذ عاوتاني الحلقه المقابله ديالها ونجيب الخيط ديالي هكذا ونسحبو من الحلقات كاملين اللي عندي على الابره. غادي نخدم معكم غرزه اخرى. هنا حلقه مواليه، وناخذ الخيط ونخرج من الحلقات كاملين على هذا الشكل هذا كما كتشوفوا. شوفوا التشبيك كيفاش كيجي. غادي نكمل السطر كامل، غادي نكمل حتى لهاد الجهه هذه. غادي نشبك هاد الجهه هذه كامله. غادي يبقى لنا هنايا نرجع معكم باش نشبكوها حتى هي. احنا رجعنا من بعد ما شبكنا الطرفين كما كتشوفوا. هذا هو الخط ديال التشبيك. شتي كيفاش كيجي عادي بحال السطر هنايا. المهم هنا وصلنا، بقاتنا اخر خطوه وهي التجميع ديال هاد البلاصه هذه. غادي نقطعوا
واحد الكميه من الخيط، نقطع واحد الكميه ديال الخيط اللي غادي تكفينا. المهم هنايا غادي نسحب الخيط ديالي هكذا بهذا الشكل. هذا الخيط ديال البدايه اللي كان عندنا هنايا، نعملوا له واحد العقده مع الخيط هذا باش نزيدو نثبتوا الشغل ديالنا. هنايا واخا نقطعوه غادي نجيبو ابره ديال التنظيف، نجيبو ابره ديال التنظيف وندخلوها هنايا. وشنو غادي نعملو هنايا؟ غادي نحاولوا ما امكن نجيبو كل نقطه مع المقابله ديالها، ولكن من الجهه ديال الظهر ماشي من الجهه ديال عفوا من الجهه ديال الظهر ماشي من الجهه ديال الوجه، يعني ماشي من الوجه ديال القبعه، من الظهر ديال القبعه هكذا على هذا الشكل. وغادي نبقاو نحاولوا نجمعوا هنا وهنا وهنا. ولكن عندنا واحد القضيه اخرى، هي عندنا هاد البونبون، هاد البونبون غنحاولوا ما امكن. عندنا هنايا فين هي ديك، هي عنده هاد القومه هنايا باش يتشبر هنايا. غادي نحاول ما امكن وانا كنجمع القبعه ديالي، غادي نحاول ما امكن ندخلو حتى هو معانا هنايا باش نشبكوه. نحاولوا ما امكن وحنا كنجمعوا القبعه نشبكوا معاها حتى هاد البونبون هادي. ندخل في الغرزه المقابله من جهه اخرى على هذا الشكل. نجيب عاوتاني الجهه هذه، نحاول ندخل في البونبون حتى هو. وكما كتشوفوا من بعد ما خلصنا التشبيك ديال القبعه من الجهه ديال الراس ومع تشبيك ديال البونبون على هذا الشكل ديال القبعه ديالنا كيجي. وهذا كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم وتطبقوه وينجح معكم، وخليتكم على خير في فيديو جديد ان شاء الله.